بدي اساوي بكرة دجاج بكيس الحرارة، فبحب تبلها من قبل بيوم. رح يلزمني شوية زنجبيل وكزبرة يابسة، ورح احط كمان رشة هيل صغيرة وسبع بهارات. رح احط شي هيك شي يعني، ورح اضيف الملح وهي بهارات دجاج كمان، ورح احط كمان معلقة كاري وبصل بودرة، مو بصل، توم بودرة. هاي بصل ما رح احط، بكفي توم. وبدي شي معلقتين مية بندورة او دبس بندورة، ما بتفرق، نفس الشي يعني التنتين. واخر الشي رح احط لها الزيت. هلا رح اخلطهم كلياتهم مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد اوقاتكم يا رب، واهلا وسهلا فيكم معي اليوم بفيديو جديد. اليوم رح يكون عبارة عن يومين. اول يوم رح نعمل فيه تتبيلة الدجاج ونتبلها ونحطها بالبراد، وتاني يوم رح يكون طريقة شوي الدجاج ونساوي معمول العيد كمان ان شاء الله. هيك صارت التتبيلة جاهزة. هلا انا منطفة الدجاج ومجهزته لحتى تبله. تابعوا الفيديو للأخير، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا مالكم مشتركين، وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، وحطوا لي لايك وكتبوا لي تعليق لطيف كمان. هلا رح احاول وزعهم كلياتهم على وشها، وخليت الباقي للوش الثاني. هلا رح اخلطها منيح، وبعدين رح اجللها وحطها بالبراد لبكره. هيك بتاخد طعمة البهارات وبتطلع اضبط يعني اطيب. عن جد بنصحكم اكلات الدجاج اللي بتحتاج لشوي بالفرن او قلي بالزيت انكم تتبلوهن من قبل بيوم، بتاخد نكهة البهارات وطعمتها، وحتى بتطلع طرية كمان، يعني ما بتطلع هيك قاسية. هلا هيك جاهزة. اليوم بدي اساوي معمولات العيد، فحطيت هون كيلو طحين، وزنت كمان نص كيلو سمنة. بسم الله. هلا بدي ادعكم كلياتهم مع بعض. لازم ادعكها منيح هلا منيح، وبعدين بدي احطها بالبراد شي ساعة ونص او ساعتين، وبعدين بنبلش بالمرحلة الثانية. هلا قد ما اندعكت بهاي المرحلة ما في مشكلة. شوفوا كيف صارت هلا هيك العجينة، هلا هيك صارت منيحة. هلا بقى رح احاول ملسها هيك وبحطها بالبراد هيك منيحة. وهلا بعد ساعتين تقريبا بدي كمل المعمولات. حطيت هون كاسة مي متلجة يعني باردة كتير، وهي كاسة سكر كمان، واخر الشي رح اضيف 5 معالق قطر. هلا رح حركهم منيح لحتى يدوب السكر. لازم اتأكد انه السكر داب منيح. هلا هو صعب شوي انه يدوب السكر بهاي المرحلة لانه المي باردة، بس حضل حركهم يعني قد ما قدرت اني دوب منهم منيح. هلا هيك تقريبا 3/4 داب السكر. هلا بدي طالع العجينة المعمولات من البراد وادعكهم شوي، وبعدين بدي اضيف عليهم الميات هدول. هاي العجينة هلا طالعتها من البراد، رح ادعكها شوي.
هلا هيك صارت منيحة. هلا بدي جيب هي وحطهم، جيب الميات وحطهم. بسم الله. هلا بقى بدي اقلبها تقليب، ما عاد بدي ادعك. هلا دعك، هلا تقليب لحتى العجينة تتشرب هاي المرقة كلها، تتشرب هاي المي. انا طريقتي بسيطة يعني، ما بحط لها لا حليب مكثف لا حليب بودرة ولا اي هالشغلات هي. يعني هي طحين وسمنة وسكر ومي وشوية قطر، وبتطلع ناجحة. هلا بتشوفوا اخر الفيديو كيف راح يطلع المعمول. هلا رح ضل اقلبها لحتى هدول كلياتهم يصيروا من ضمن العجينة، وبرجع بحطها بالبراد وبتركها ترتاح شغلة نص ساعة ساعة، وببلش شغل فيها. لازم لما بدي اشتغل بالعجينة تكون دافية، تكون باردة عفوا. هي هلا هيك بعد ما اخذت كل الميات، هلا هيك جاهزة صارت. هلا رح احطها بالبراد شغلة نص ساعة ساعة وبلش شغل فيها. طبعا رح جللها. هلا بدي اجهز مشان احط الدجاجة بالفرن. انا بالعادة وحتى هلا كنت ناوية اني اساويها بكيس الحرارة، بس ما لقيت عندي اكياس حرارة، فرح اشتغل بالطريقة البديلة. هي الدجاجة اللي تبلناها من قبل بيوم رح انقلها لهون. بسم الله. وعملت منها انا هيك دبوسين صغار. هاي الطريقة بيشوي الدجاج بتطلع نفس كأنه الواحد يعني حاططها بكيس حرارة، ما بتفرق عنها شي. جبت أول شي ورق زبدة، غلفتها بورق الزبدة منيح، بعدين حطيت ورق قصدير وكمان غلفتها بورق القصدير كمان منيح، وحاولت إني خليها محكمة الإغلاق. رح اجيب ورق قصدير كمان ولفه فيه. قرب يصير وقت المغرب، فات لحالي لجهزها وحطها بالفرن، هي لانه بدها شوية وقت لحتى تخلص. رح احطها بالفرن وبعدين رح اطلع المعمولات وبلش شغل فيهن. يعني بتعرفوا بياكلوا شوية وقت بهالمرحلة انه ترقوهن هيك وتحشوهن العجوة، وحدعبلهن انا واتركهن لحتى يرتاحوا شوي كمان بالبراد، ومنه بتكون جمدت العجينة لحتى لما بدي اجي انا ساويهم بالآلة بتكون العجينة ماسكة وما تلزق وما تعذبني كمان. وبهالوقت لبين ما يبردوا نحن هون بيكون عندنا المغرب، يعني طبعا حنفطر وبعد منا ان شاء الله ببلش شكلهم وبقى بلش شوي فيهم اذا الله راد. معمولات العيد في عالم بتساويها بنص رمضان وفي عالم باخر جمعة من رمضان. والله انا بشتغل على حسب الواحد يعني ما يفضى، بس بالعادة يعني هيك يكون شي 10 ايام يعني بساوي معمولات العيد. بس هالمرة هي ما صح لي، فيعني ضل اخر اسبوع لحتى قدرت اني اساوي معمولات العيد. انتو خبروني، عملتوا معمولات العيد ولا لسه؟ بحاول خليها محكمة الإغلاق منيح، وهيك بقى تصير جاهزة. حطها بالفرن مثل ما هي، حطها على درجة حرارة تقريبا 200. شغل الفرن من فوق ومن تحت. هيك جاهزة. هدول خالصين؟ ايه خالصين هدول. يلا يلا بلد شايفين هيك بسوي. لا أولا خلاص بعدين نسكر. هاي شو اسمه ماما؟ عجوة؟ عجوة اسمه. ايه اسمها عجوة. هاي ما في تاني البيت. في لسه هون. صح.
بس بنطالع اول باول. نطلع أول بأول. ما نطلع. إن شاء الله. فكرت بس هدول قاطين. فكرت إن هدول ما حيزيدوا ما هدول. أمي شو رح نسوي هلا فيهم اللي ما زادوا؟ رح ما نزيدهم؟ بزيد شي هلا، ما بزيد شي هلا، كلياتهم بيرخصوا. رح نسويهم. هلا بس ندعبلهم بنحطهم بالبراد شوي، بعدين بنطلعهم بنكبسهم وجاهزين على الشوي. إيه بعدين بنحطهم لا تبلشوا اكل فيهم. إيه وطيبين كتير بيكونوا. تستنوا العيد ليجي. إيه والله. عيد مين؟ لك عيد الفطر. عيد الفطر. ماما جيبوا لنا ألعاب. بدك العاب العيد؟ إيه. ايه على عيني. ونحن حلوة. ماما تجيبوا لنا بس بصير بس عطفت من هي. ماما الأم مع بعض هدول. إيه فعلا. صح هدول. ماما عم تتأكد منه. ماما لكن هدول ماما كتير لازقين ببعض. أنا عم حاول أضبط كل شيء. ضبط أمورها وأموري. أمي شو هي؟ هي زيتونة؟ هي لا زيتونة. يا امي لا، هي مو زيتونة، هي عجوة. عجوة. شي حلو. بتعرف شو يعني عجوة؟ ايه شو يعني عجوة؟ هي العجبة. ايه من شو هي العجوة؟ لا ما بعرف. هي تمر. تمر بطحنوا على الماكينة بصير. وبحط له شوية سمنة وبدعكه بيقوم بيصير هيك. انا مدعبلته هيك كمان. طيب يا حزرة، بتعرف ليش بنستعمل العجوة غير للمعمول؟ ليش؟ ليش بحطه؟ بتحطيه عشان تسوي معمول. غير المعمول ليش بحط العجوة انا كمان؟ العجوة عشان شي بناكله برمضان بالعجين. العجين عرفته. خلية النحل. خلية النحل، برافو. هاي خلية النحل بنساويها مو بس برمضان، بس في شغلة أكلة تانية بنساويها بس برمضان، تذكر. تفضلي. ايه لحجتك. يلا هلا بسوي معروف. معروف كمان بنحشي بعجوة. انا بعرف معروف. طب ليش ما حكيتي؟ اعطينا. طيب ما شاء الله والله ريحتها بتغوي بالقلب. عن جد إذا حابين تاكلوا أكلة دجاج مشوي بالفرن اعملوا هاي التتبيلة وما بتندموا. عن جد كتير بتطلع طيبة وظريفة ومبلولة، يعني ما بتطلع ناشفة كمان. وعن جد ريحتها حتى طعمتها نفس السوقي، يعني كأنكم شارينها من المحلات يعني. وبالنسبة لطريقة الشوي أنا حطيتها 1.5 ساعة بالفرن، وبعد ما خلصوا 1.5 ساعة كشفت الوش تبعها مشان ياخد يتحمر يعني، وبعدين طلعتها كانت جاهزة. واذا بدكم تحطوها بكيس حرارة ما في داعي تفتحوا الكيس ليتحمر الوش، لا ما في داعي، بيتحمر لحاله وبياخد لون لحاله. هلا شكلتهم كلياتهم وراح احطهم بالفرن. الفرن على اعلى درجة حرارة، بشغله من فوق ومن تحت. اليوم انا مسكت هون هيك هذا التليفون. وهيك طلعوا المعمولات اخر الشي. شوفوا ما شاء الله ما احلاهم. هلا بعضهم منهم مو كلهم، بعضهم منهم شققوا شوي، بس يعني الاغلبيه مثل ما شايفين ما احلاهم طالعين. هلا بعد ما بردوا منيح
بدي بلش صفهم بعلبة. انا فردتهم لحتى يبردوا منيح قبل ما اطبقهم بالعلبة. هلا صفيت العلبة كلياتها رح سكرها. وهيك صاروا معمولات العيد جاهزين لنعبي العلبة الثانية. بفضل انا اني احطهم بعلب بلاستيك مشان تحميهم يعني من الرطوبة. وهيك العلبة الثانية كمان صارت جاهزة. ولهون بيكون خلص فيديو لليوم. بتمنى تكونوا حبيتوا هذا الفيديو. كان نهار كتير طويل ومتعب، خصوصي الواحد إذا كان شوي مقرب ومرشح شوي. الله يقوينا ويكون معنا يا رب. حبيت اليوم اللي ولادي يشتغلوا معي بمعمول العيد حتى يحسوا شوي هيك ببهجة العيد ومعمولات العيد وهيك. كتير انبسطوا وغير الجو، يعني حسوا انه نشاط حلو يعني. عيد مبارك للكل وبشكر الجميع على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة